السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. أخوكم سعيد شاكر الشهري، عابر سبيل. أنا ما أقول هذا عابر سبيل. بعطيكم قصة قرأتها. أنا لا أحب أكذب. قال عليه الصلاة والسلام: أوصني الرسول قال لا تكذب. إن كان قد كذبت في مقطع ولا شيء الله من يستغفر كتب لي قلبي. أنا قرأت في هذا البرامج هذا القصة، فأحببت إني أقول لكم بأسلوبي. الأسلوب أهم شيء، الأسلوب. نعم، الأسلوب. والله يقول لك واحد شايب، يقول لك في قاعد يسقي بلاده، وهو قاعد يسقي ذا. كنا جاء ثلاث بنات، ثنتين ذو البشرة البيضاء، واحدة سوداء السمراء. يقول كل واحدة معاه في شنطتها وجاء من عنده. يقول كان ثنتين البيضاء غمزوا له، ويقول ما السوداء هذيك غمزتها كان عينها غمزتها كان ظن عينها فيها جاها فراشة ولا صرصور جاء في عينها حمراء عينها. فيقول الرؤيا هذه غريبة عليه. ما هي الرؤيا؟ يقول والله راح العشاء وقعد ينتدون الشباب في المسجد وجلسوا. قال اخوان والله يا اخواني اني كنت اسقي البلاد واستاذ كذا، وكني وانا قاعد اسوي كذا اتخيل في نفسي ان جاني بنتين بيض وسلموا علي وغمزوا لي، بعدين تجيني واحدة سوداء سمراء تغمز لي. لا غمزتها ما هي سوداء زيها، لكن ربطها في عينها صرصور ولا شيء حمراء عينها. قالوا عندكم لها تفسير يا اخواني؟ هالسالفه هذه اللي ترى وانا قاعد اشتغل اسقي في البلاد هناك. قال واحد من حق المدارس السوداء، قال والله يا اخي اتوقع والله انك تنزل مجار ده ويصير لك ساهر فيها. قال اوه كيف ساهر؟ قال لما ثنتين فات الرهوه حزام، واما اللي عينها حمراء هذا فراشة حمراء فالإشارة حقت مثالة قطعتها صادق ساهر الله لا عاد سددها. يقول ان الشايب هذا لا عاد يعرف في طريق البيت، ولا عاد ولا جاء مخلوقه ولا تعشى، والله عاد رقد وما ركب سيارة، عاد ركب الحمار ونزل سوق لحد وتساوي. كان اسبوع ما عطى مجارده، ما عطى مجارده فيها ساهر. يقولون اسبوع ما عطى مجارده ولا حول ولا قوة الا بالله. والله انه ادبنا بفضل الله. من هذه الحكومة التي تمتعنا بالتطور وبلدنا وتقدمنا فيما استهرنا فيما نحن فيه. وانا مثلي ما كنت اتوقع اني اصل هذا مواصيل، انكم تروني تشاهدوني يا اخواني وتشوفون فضل ربي علي، والله الحمد لله. هذا كله فضل الله، ثم فضل حكومة الرشيد. نسأل الله عز وجل أن يوفقهم لما هم فيه إلى الأمام. حكومة الرشيد نسأل الله حنا نقول الله يوفقهم ويعطيهم البطانة الصالحة التي على ما هم فيه من تطور، وفي الأوامر الجيدة تسعد المواطن وتفجر المواطن كمواطنين، فجزاهم الله عنا كل خير. والمقروض مقروض، بعض الناس مقروضة في حط قراته على أولاد أمره، يقول في ما سويت ما أعطيته. طيب يا أخي اصلح حالك أولا مع ربك ثم مع ربك ثم مع أولاد أمرك، يصلح لك حياتك مع الناس والبشر. أما أنك تعيش خاين وصعلوك وحياتك تستوي، اصلح حالك أول شيء مع الله، حق الله عليك. قلنا 5 دقائق 10 دقائق وتخلص الفرض هذا. اصلح حالك مع ربك، يصلح لك الله مع الله ثم مع أولاد أمرك ثم مع أولاد أمرك ثم مع الناس، يصلح الله حياتك كلها، تعيش حياة طيبة. أهم شيء حق الله عليك إذا أمرك النبي عليه الصلاة والسلام، إذا أمرك الله به عن نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. حق الله يعني كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. العبادة ما هي العبادة، العبادة هي أقول لك ترى ماني شيخ ولا بدي أقول ما العبادة ما معروفة. العبادة كلها وهي تعرف العبادة كما أخذ باقي حفظ أني ضربت عليها. العبادة كل ما يسمع يحب الله ويرضى من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، هذه العبادة. العبادة ايش؟ هي كل ما يحب الله ويرضى من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. هذه باقي الحفظ لحد الآن. نقدر لكم والسلام عليكم. سعيد شاكر علي سعيد يقول ما شاء الله تبارك الله إنها لا قوة إلا بالله. الله يكفيك شر العين الحمراء هذه يا أخوان. والله من عين إنها يعني بس لا كانت حزام كرفتها راحت. خلنا معلش انتهي امسك لا زبط كرفتها.